السلام عليكم، مرحبا بكم متابعي قناة أخبار ماروك 21 في كل مكان. وفي هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه الخبر اللي وصلنا قبل قليل والمتعلق بتأجيل الإعلان عن البلد المنظم لكأس إفريقيا سنة 2025. هذا التأجيل المفاجئ اللي جاء في آخر التطورات اللي أعلن عليها الكاف، وهو بمناسبة تقديم جائزة للملك محمد السادس، وهذا التكريم اللي غادي يكون في قمة كيغالي برواندا. هذا السبب اللي دفع الاتحاد الافريقي لتأجيل الاعلان عن البلد المنظم لكأس افريقيا في 2025. هذا الخبر اللي ما غاديش يعجب الجارة الجزائر، اللي غادي يعتبروا بان هذا فيه ظلم للجزائر، وبان التأجيل فيه مجموعة من الاعتبارات لصالح المغرب، رغم ان مجموعة من التقارير تقول بان المغرب هو اللي غادي يفوز بهذا الكأس. تينتظر فقط الاعلان عن البلد المنظم، واللي غادي يكون ان شاء الله في يوليوز المقبل. في نهاية هذا الخبر، لا تنسى الاشتراك في قناة أخبار ماروك 21 وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد، ودمتم في رعاية الله.